حتى هادي زوينة هادي. قال لك اسيدي هادو شي رحاله غير غاديين وفيما جاب الله كيعيشوا. ايوا وصلوا لواحد الارض وجاهم الجوع بزاف وما لقاو ما ياكلوا، وما يلقاو واحد السراح كيسرح الغنم. ايوا شافوا حتى عيا وهما يسرقوا ليه واحد الخروف، ذبحوه وشواوه وكلاوه. ايوا جا داك السراح كيغوت عليهم، قال لهم اش سرقتوا لي الخروف ديالي وكليتوه، والله حتى ندعيكم للقايد. ايوا مشى سيدي دعاهم للقايد. القايد قال للعسكر ديالو، قال لهم سيروا جيبوا لي هادو اللي كلاو له الخروف ديالو. مشاو جابوهم. القايد قال لهم علاش كليتوا له الخروف ديالو؟ قالوا ليه سيدي حنا ناس على باب الله، كنا غاديين في طريق الله ولقينا الخير د الله وحنا نذبحوه ونشويوه وكليناه. قال لهم داك القايد ياه، هو يقول للشاوش ديالو واش يا الشاوش ديال الله، هبط عباد الله لبيت الله وعطيهم شي قتله ديال الله الله. هذا شي واحد صيفط للحبيبه ديالو وقال ليها مسحي داك التصاور اللي عندك ديالي كاملين ومسحي الرقم ديالي، راني تعرفت على وحده حسن منك. يا وهي تصيفط له شي 100 صوره وقالت له شوف تصورك فينا هما مسحهم ومسح الباقية، راني كاع ما بقيتش مذكر شمن كماره انت فيها. تيقولوا ابليس جا لعندها وبدا تيرغب ويزوق فيها دير له دروس خصوصية لولادو. سولوا الامريكي قالوا ليه كيفاش تبغي تكون العروسة ديالك؟ قال لهم العروسة ديالي نبغيها تكون طويلة واخا تكون سمراء. وما يسولوا الفرنسي قالوا ليه كيفاش تبغي تكون العروسة ديالك؟ قال لهم العروسة ديالي نبغيها شقراء واخا تكون قصيرة. وما يسولوا المغربي قالوا ليه كيفاش تبغي تكون العروسة ديالك؟ قال لهم العروسة ديالي نبغيها تكون موظفة واخا تكون مشلوله كاع. تحياتي لكم الناس زوينة، اخوتي العزاز، ديروا معكم شي j'aime شي commentaire زوين بحالكم. الى عجبتكم الحلقة بارطاجيوها مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا، وعيدكم مبارك سعيد. وشوفوا على وقت كي دايرة، فعمرها 14 عام وكاتبه بغيت نشرب الشراب باش ننسى الهموم ديالي، وهي في دارهم كاع ما كيخليوهاش تشرب اتاي باش ما تبول ليهمش في الفراش. هادي شي وحده خرجت من العملية وهي تسول باها، قالت له فين هو راجلي؟ قال لها باها واش ما عرفتيش شكون اللي تبرع لك بالقلب؟ ايوا وهي يغرغروا عينيها بالدموع وبقى فيها راجلها. هو يقول لها باها راه غير تنضحك معاك بنتي، راجلك راه تيقشب مع الفرمليات. هذا شي واحد كان غادي ويلقى واحد الطفل صغير كيكمي، ايوا جا بدا كيغوت عليه، قال له انت مازال صغير وكتكمي، والله حتى نقولها لباك. ايوا داك الطفل بدا كيبكي وقال له عمي مزيان مي كتعرف با، انا راه شحال هادي وانا تنقلب عليه، ويلاه وريني با فين كاين. ايوا بقى فيه الحال داك الراجل، قال له والله وليدي ما تنعرفو. ايوا قال له انت كاع ما كتعرفش با وخدام كتخلع فينا، الله يغبر لك غير الشقف. ايوا با راه يشرب اتاي في الدار.